فد عشق بس هو اللي ببالي، صار النفس مالي ما غيره يحلالي، خلانا اطير بلا جناح، يماش حلو عطره دللني كل عمره، كلي تحت امره، كلي تحت امره. الله قاعد ادور عليه. الله شو حلو، الله عم شو فتش حلو. عليه عن جد شو حلو. شو مين هو شو اسمه ما غيره الحبيب؟ طب شو بك ليه ما عم تلاقي الحبيب؟ عندك اصلا فنانه بيكون عندها وقت للحبيب؟ صراحه اكيد لازم. انت بتحب الحب، يعني بتحبي يكون عندك حدا؟ طبعا. واو ما اقدر اعيش بدون احد. شو عم تحكي؟ والله اوف تصريح خطير. ابعتوا لنا على ايميل lbc.lbc.com. طيب اوكي. طيب اخر سؤال، لو ما كنتي بالستار اكاديمي من 1 ل 3 كنتي بتكوني باي برنامج هو؟ اوكي. 1 لو ما كنت غير الستار اكاديمي. غير الستار اكاديمي. في فويس، في عرب ايدل، في عراق ايدل، شو؟ ذا فويس. فويس 1. عرب ايدل. اوكي 10. اكو هذا البرنامج مال الزواج. بيرفكت برايد. بيرفكت برايد. قوية. كانت بتكون ببيرفكت برايد. طيب اكثر غنية لإلك على يوتيوب وعد مني 161 مليون مشاهدة، هي اللي عملت لك هي الهيت، النقلة. هي النقلة بحياتي، هي النقلة بحياتك. وعد مني 161 مليون مشاهدة، سمعينا وعد مني. وسمعك وعد مني. يلا. أريد الله يسامحني لأن أذيت نفسي هواي، طيبة قلبي أذتني، تعبتك روحي وياي. أريد الله يسامحني لأن أذيت نفسي هواي، طيبة قلبي أذتني، تعبتك يا روحي وياي. أنا بحقي غلطان، لعبت بحالي لعبة، جنت بالناس وهمان، مشيت بنية طيبة، صاحبت الوفي وخان، غدر بي الأحبة، شلون تعلي بنيان يروح الناس غربان. وعد مني وعد بعد ما تقبل، ولا انطي مجال كل شي ولا حد. وعد مني وعد بعد ما تقبل، ولا انطي مجال كل شي ولا حد، ولا انطي مجال، ولا انطي مجال. اريد الله يسامحني وبس. كان في هون ما سألتك عنه بقصة التوب 3 كلجنة التحكيم، مين أهم فنان خليجي 1 2 3؟ بعرفي كمان بتحبي عبد المجيد عبد الله. أكيد جدا بتحبي. ومين النمبر 2؟ راشد ماجد. وحسين جسمي وين؟ حبيبي هذا. حسين جسمي؟ حبيبي والله؟ ليه؟ أعشقه. شو عم تحكي؟ والله. سمعينا شي له. غني فقدتك. فقدتك؟ أي. يلا فقدتك. حبة. فقدتك يا عز الناس، فقدت الحب والطيبة،
الغيبة. أنا باللي في هالدنيا سواك انطالت الغيبة. الله. فاذا ما بقى عندي انا صراحه، ما بقى عندي اسئله وما بقى عندي اغاني لا خليجيين ولا لبنانيين ولا عراقيين ولا لطيف ولا حدا. انت اثناء الحاجه العالم قاعده ببيوتها، انت عملت غنيه جديده. اتحداكم ايه؟ اتحداكم 3 اسابيع ميوزك از ماي لايف 10 ملايين 3 اسابيع لهلا. طب سؤال، ليش العراقيه هالقد يجيبوا بسرعه فيوز صراحه؟ شو السر؟ هل هو الشتات العراقي، الانتشار العراقي في امريكا في اوروبا عنده كليكس اكثر من غيره؟ شو السر؟ تعملوا غنيه 20 مليون، بغني واحد لبناني باللهجه العراقيه شو ما كان 50 مليون ملايين عندكم تلعبوا فيهم لعب. لا لانه انا سوري اذا بشلح بالزلط على اليوتيوب ما بجيب. بياكل بلوك بياكل بان من يوتيوب، بياكل بان من يوتيوب او بحطوا لي بانيمال بلانت واحده منهم يعني يعني بعد مش عارفين شو بيعملوا فيه. لا عن جد بس لا هشام احس الصدق بالاغنيه يعني مش عراقيين بس يعني قصدي. لا يعني هو الكلام مع الملحن مع المغني العراقي تحس اكو حاله قاعد يغنون، حاله حقيقيه، قصه فالعالم يوصلها الحقيقي يعني عالم ما تصدق. فهمت عليك، ما بتصدق التجاري، ما بتصدق الكذب، في مصداقيه يعني. طيب مشاهدينا الكرام، هذه كانت رحمه رياض نجمه العراق الاولى وعضو لجنه التحكيم عراق ايدل. بهيدا العمر تكون عضو لجنه التحكيم منا هيني انتشارك واسع حبيبي. انت ضمن توب 5 الفنانين الخليجيين او الخليجيات الفنانات الخليجيات توب 5 باليوتيوب شانل. عندك 1.5 مليون سبسكرايبر، منه رقم، منه كلمه بالتم يعني منه رقم هين. 1.5 مليون سبسكرايبر. اوكي بس ما راح نختم باتحداكم، راح نختم بغنيتك اللبنانيه. خلصنا كادو لانه احنا على برنامج لبناني، ومن بعد الحلقه راح نشوف كليب اتحداكم الجديد. اوكي من بعد الحلقه، فاذا راح نختم خلصنا. يلا لك مشاهدينا الكرام، هذه كانت رحمه رياض. ثانك يو، اورفوار، خلصنا، باي. خلصنا وما فينا نكفي هيك وبزيادة بيكفي. جرحنا بعض وقسينا وبعد ما عرفنا شو اللي بيشفي. خلصنا وما فينا نكفي.